أجراس العودة إن قرعت أو لم تقرع فلم العجلة لو جئنا نقرعها حالا كانت تكن كالطبلة أجراس العودة إن قرعت أو لم تقرع فلم العجلة لو جئنا نقرعها حالا كانت تكن كالطبلة فالعرب بأخطر مرحلة وجميع حروفهم علة أغرتهم كثرتهم لكن وبرغم جموعهم قلة. مشاهدينا رح نفتح شباك الضوء اليوم على شاعر مختلف ما بنشوفه كتير بالملاعب الثقافية وخلف المنابر، بس لما ينوجد ما فيك ما تسمعه بدقة وبشغف، وانت وعم تسمعه رح تشوف أرض، رح تشوف وطن، قضايا، رح تشوف حب، رح تشوف مرأة، وأيضا إنسان، ورح تشوف اللغة. كلهم بيتوحدوا بقصيدة بتبين كتير سهلة، بس هالقد بتحمل أسئلة وغرابة وجمال. رح نتعرف عليه أكتر بهيدي الدردشة الصباحية ورح نسمع شعره. رحبوا معي بالدكتور عماد الدين طه. صباح الخير. صباح الفل لوركا. كيفك دكتورنا؟ تمام ماشي الحال؟ تمام. نحن طولنا لاستضفناك، بس هيك أكتر تعرفنا عليك ورا الكواليس. عم خليها تختمر. خليها تختمر. فإذا بدنا نبدأ بحديثنا، لأن في كتير مواضيع ممكن خوضها معك، ولأنه ما عندنا كتير وقت رح نحصر هذا الحديث. رح نبدأ بالفيديو اللي سمعناه. شفنا لطفي بوشناق الفنان المعروف التونسي اللي غنى أجمل الأغاني الوطنية الأممية، يعني ما عالج قضية تونس، عالج قضية الأوطان كلها، وغنى أغنية أجراس العودة. عمين عم برد عماد بكلمات هذه الأغنية الجميلة عن جد؟ أجراس العودة بترجع أساسا لقبل 10 سنين من تاريخ كتابتها. نعم. كنت أنا والعملاق لطفي بوشناق راكبين بسيارتي بالشام القديمة، راكب جنبي قال لي عماد شو كتبت لفلسطين بدي أغني لك؟ أنا وياه صاحبي 10 سنين ما فاتحين سيرة مين بده يغني ومين أبدا، رفقات بسمعه بسمعني، أنا من عشاقه من وقت كنت صغير. نعم. فقال لي شو كتبت لفلسطين؟ قلت له والله في بيتين ما في غيرهم. قال لي شو هن؟ قلت له القدس ملت، القدس ملت من قصائدنا وما صنعت حروف حين غادرت الفم، طفل شهيد والمزغرد أمه، قصيدة من شعر من تكفيهما. قال لي كمل. قلت له أنا عم أقول لك قصيدة من شعر من تكفيهما، وراحت لي أيام ما تكفيهما إلى أن كانت مسيرات العودة. نعم. تمام. بالتوأمة مع مسيرات التطبيع. نعم. دق لي لطفي شي الساعة 12 بالليل، الأستاذ لطفي شي الساعة 12 بالليل، قال لي عماد أنا غاضب، أنا معصب، أنت مو شايف شو عم يصير؟ قلت له شايف، بس حتسترجي تقولي اللي أنا بدي أكتبه؟ قال لي إيه جربني. ثاني يوم الصبح كانت مكتوبة، حكيته بعد 3 أيام تلحنت وسمعناها بصوت. خلينا نسمع مقطع هلا. تقول أجراس العودة إن قرعت أو لم تقرع فلم العجلة لو جئنا نقرعها حالا كانت دم تك كالطبلة فالعرب بأخطر مرحلة وجميع حروفهم علة أغرتهم كثرتهم لكن وبرغم جموعهم قلة فبوادي النمل إذا عبروا ستموت من الضحك النملة فسليمان العصر الحالي مشغول في ملء السلة وحديث عن حرب كبرى أو صفقة قرن مختلة مسمار الحائط ملك جحا سمسار الحي وفي غفلة سينادي أنا الدوي بازار الأرض المحتلة ويعود ليكمل سهرته في نادي أشراف الدولة. نعم. فإذا هذه القصيدة لما غنت كمان عطت يعني فيقت الثورة اللي فيها، لأنه الأغنية بنعرف نحن واللحن بيعلل المعنى أكثر، بوصله للجمهور بشكل أسرع. كيف كان تفاعل الناس؟ أول شيء المكان اللي غنيت فيه. لما كان عم يقول الأستاذ لطفي بازار الأرض المحتلة كنا قاعدين شايفين المستوطنات، الأضوية تبعهم من قلعة الشقيف بتشوفيهم. نعم. المكان، الحدث. قلعة شقيف اللي هون؟
ايه اللبنانية 2018. نعم. قناة الجزيرة زائد لسبب الجنوبيين كمان هن عندهم كمان يعني اعتبار خاص على علاقتهم مع الحدود ومع فلسطين هلا ومع مين بيشهد القضية. للعروس؟ الجنوبيين. نعم حقيقة. جد انتم ناس برفع الراس فيكم لوركا. فاللي صار في اوقات بتصير عدة عوامل لتنجح قصيدة او اغنية، نعم. وقد تكون محض الصدفة. قناة الجزيرة لسبب من الاسباب صارت تعرضها كل يوم كذا مرة. طب قناة الجزيرة امتى كانت تعرض اغاني؟ نعم. كان عندهم قصد باتجاه ما، فراح تحويرها باتجاه اخر. وكل واحد وبالاخير يبقى المعنى بقلب نعم. هذا الشيء كان الشاعر. لصالح طبعا القصيده، وشو ما كانت بالضبط. الاعتبارات ما بهمنا هذا الموضوع. كمان طالما عم نحكي عن لطفي بوشناق خلينا ننتقل كمان ربطتك علاقه وثيقه بالشاعر المصري الجميل والكبير يعني أحمد فؤاد الوطني الثوري. نجم. وحتى كتب لك، اذا فيني اشوف الكتاب لو سمحت، بخط إيده. كتب لك بخط ايده مقدمه لمسه وفاء او لمسه وفاء اذا بدنا بالعاميه. احمد فؤاد نجم، تحياتنا لروحه اينما حلقت، رحمة الله عليه. خبرنا عنه. أحمد فؤاد واحد أمه قالت له وقت كان صغير إياك تبلع لسانك، وهو حدا كثير بار بأمه. اياك تبلع لسانك. ايه تمام. يعني احكي كل شيء عندك اياه. احكي كل شيء عندك، ويورط معه الله يرحمه أحمد الشيخ إمام، ويفوتوا 18 سنة معتقلات. لا يخشى في الله لومة لائم، لا يقول كلمة الحق على إلا يعني ولا على شيء. اكيد، فقضى كل عمره بالسجون، وهيدا ثمن بالضبط. بيدفعه الانسان الحر. حملني مسؤولية. أنا كنت أخذ الشعر يعني مو هواية، مثل شيء لا أنا لعبد شيء خاص. شيء خاص. ورطوني اللي حوالي ووصل الديوان الأول لإيد عم أحمد. فبيقول لي عماد، وهذا الكلام مسجل بمداخلات بصوته على الفضائيات، بيقول لي إنه أنت في شغلة مالك منتبه لها، إنه صوت الناي السوري الساحر في سيمفونية الشعر العربي من وقت ما توفى نزار أباني، هذا الصوت غايب. ضايع؟ غاب. اوكي. الأوركسترا الشعر العربية ناقصة صوت الناي السوري. اي اللي فيها الخصوصية. نعم. سواء بالمحكي أو بالفصيح على نعم. فكرة. توهم أو توقع أو ما بعرف شو بدي أقول، بتواضع فظيع يعني. بعدين لما بيجيك حدا بثقل أحمد فؤاد نجم، عنده العمود تبعه اللي بجريدة الوفد. نعم. وما أجمل جريدة الوفد. أكيد. بحط العمود قصيدة لشاعر قد ربع عمره وجديد بالتجربة الشعرية. قد حلو شهادة طبعا كبير بتعتز فيها أنت عماد الدين طه. طبعا. أكيد. طب يعني قلت بحديثك إنه أنا بلشت أكتب شعر بشكل كتير خاص، يعني كان بيعني لي شيء كتير حميم وما خصني بقضايا الإنسان، وبالرغم إنه القضية الفردية قضية اجتماعية أصلا آخر شيء، والمجتمع هو مجموعة أفراد وكلنا بنعيش نفس الحياة مع فارق يعني الوقت، مع فارق الوقت. فبلشت تكتب ولو متأخرا. 38 سنة أول بيت شعر كتب. كان عمرك 38 سنة أول بيت شعر، بالرغم إنه نحن تربينا على فكرة إنه الإنسان بيخلق شعر وببلش يكتب من هو بطن أمه. يعني يمكن ما كنا نجرؤ نكتب، يمكن كنت عم تدخر كمان المعلومات لحتى ترجع تمطرنا بهالقصائد. عم بدخر مشاعر. وهالمشاعر طلعت وتفجرت آخر شيء. طبعا. طيب ليش مو قل؟ طب قررنا نكتب وعمرنا 38 سنة. لما بديت ليش كثير قليل ما حلو كثير سؤالك. لما بديت كان عندي جرأة الجاهل، بدي الموضوع الفلاني. اوقات مواقف تطلع يعني مباشرة ينكتب عليها. نعم. بعدين لما صرت اعرف شو يعني الشعر، يعني بيكون بعد ما تكتب البيت الاول، اول شيء هذا البيت بده يكون اعلى من القصيدة اللي قبله. والشطر الثاني يجب ان يكون اعلى من الشطر الاول، وهكذا. فبلش الواحد بيوصل لمرحلة عم ينافس حاله، بس هي المنافسة كثير متعبة. وتوصلنا لحالة الاحتباس الشعري اللي بتوصل اوقات بتعرفي لوين بتودينا الحال. اوقات طبعا ربما على الجنون، لانه لما يتوقف الشاعر عن كتابه بيكون بلع على لسانه على سيرة امه لاحمد فؤاد نجم. الله يرحمه. طيب شو اللي بحرض عماد الدين طه على القصيدة، طالما انه
يعني قليل ما بتصدر كتب. ممكن. هلا اذا قليل ما بتصدر كتب مش معناتها قليل ما بتكتب، يعني ربما بتكتب لا كثير وما بنعرف نحن. لا قليل لا اكتب. قليل ما بتكتب. طب شو اللي بحردك؟ ما عم بحردك شيء هلا؟ مثلا ربما وجع معين، لانه نحن بنعرف الوجع هو اللي بكتب نجاح. اليوم بالليل. ربما مرأة معينة. اليوم بالليل مع العلم بتعرفي انا صار لي اكثر من سنه ما كتبت، يعني مخنوق. اليوم بالليل قلت انه انا بدي اجي معي 15 دقيقه ويمكن خلصناه. حجل. فيعني شو بدي اقول شو كذا، قام بك كتبت 4 اسطر صغيره طب يعني. حلو اذا كتبناك 4 اسطر. قلت وسهرت كل الليل عم ضب الجرح. ما اصعب البث المباشر على الصبح، تضطر تحكي على الورد والفل وتنسى المزابل اللي على راس السطح. اصعب مهمه الشاعر يطل الصبح. ليش؟ لا اذا بدي اسهل عليك انا هيك خفيفه على الناس، بس في ما بدي اضحك عليهم يا جماعه. نحن اللي عم نمر فيه كثير كبير بهالمنطقه. حلنا نصحى حلنا نصحى. طيب برأيك الشعر كونه نحن بهيدا الموضوع وبهيدا الملعب بظل هذه الأوضاع اللي هالقد صعبة عم تقولوا يا ناس وهالقضايا الكبرى، شو بيفيد؟ شو بيزيد؟ شو بينقص؟ هو رفاهية؟ هو بس مجرد حكي ولا الشعر بيعمل شيء؟ لا الشعر طبعا لازم يعمل شيء. شو بيعمل؟ هو الكف يعني بالاخير. الكف طبعا الشعر هو هي المفاجاه الدهشه اللي هي هو هذا الكف، انه خلص قوم اصحى. نعم. وبعدين وين رايحين؟ اذا بدي تم انا اوكي من اغراض الشعر الغزل وال بس هلا مو وقته. بس عماد الدين، هلا الشاعر عم بيعمل هيدي الوظيفه؟ نحن بنعرف انه بزمن من الاوقات اللي مضت الشعراء كانوا ينزلوا طغاة، الشعراء كانوا يحركوا، يقتل الشاعر بسبب قصيدته. يعني لما شاعر بيقتلوه مثل فيدريكو غارسيا لوركا بسبب قصيده، وبنوصل لوقت يتفاجأ الشعراء كما الطغاة بالثورات. وين بنكون وصلنا؟ إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. هي ملخص الحل كله. لك يا أخي بتقول له غير نفسك، بيقول لك هو أخي بس ما بدهم يغيروا، معناتها ما وصلتك الرسالة. غير نفسك. وإذا كان الشعر بيقدر يضوي لك على زاوية وأكثر من قصيدة عندي فيها هذا التوجه نحو تغيير النفس. بليز خلينا نسمع قصيدة. فصحى ولا نحكي؟ شو جا بالك؟ الناس نيام إذا ماتوا انتبهوا، ينسب إلى علي بن أبي طالب. نعم. أنا ضيف هذا الليل فجرا أذهب لمصيري المحتوم حيث أغيب. حسبي من الدنيا مساحة عاشق، بالعشق يرحم من يشاء ويعذب. وأصوغ شعري من قلائد لهفتي، وأصوغ شعري من قلائد لهفتي. ما همني ماذا يقال سأكتب، فلقد جبلت على الشجاعة ربما مذ كان موسى خائفا يترقب. وعصاي مملكة المجاز، وريشة أعربت فيها كل ما لا يعرب. ووكزت ناطحة السراب بريشتي فإذا فراعين العروبة خلبوا. رأسا على عقب نعيش بفضلهم، وكساعة رملية نتقلب. ما كنت ذاك الجب إذ لم ينتبه أن النبوة عنده تتوضب. قمصاني 50 محض تهور قدت، وما زالت زليخة ترغب. مارست نصف القرن منذ طفولتي، عجبي بأني الآن لا أتعجب. أيامي الأولى كتبت وصيتي، في عامي 50 ماذا أكتب؟ شو هي وصيتك اللي كتبتها؟ وماذا قد تكتب وصية لو وصيناك؟ بدك توصي صديقتك وما شو بتقول لها؟ نحن نتميز عن كل كائنات هذا الكون بأن لدينا عقل. نعم. هذا العقل في له مسرح يروح فيه ويعمل كل شيء، ولكن بالنهاية مثل ما نتعامل مع الناس
بالقلم والورقة بالعقل نتعامل هيك بيلي إلنا وبيلي علينا. أيوة. طيب في حضرة قصيدة معروفة لك في بنعرف فيها باقتباسات أو إشارات قرآنية، وأنا بعرف واللي بيعرفك إنه عندك علاقة كتير قوية بالقرآن، ولكن يعني بتفاسير كتير خاصة بلغة كتير عالية، وقد ايه بتشوفه بطريقة مختلفة، وقد ايه ربما يعني بتغضب من كيف عم يمارس هذا الدين وكيف يفسر هذا القرآن. قد ايه هيدي الثقافة العالية كمان دعمت القصيدة بمطرح، وقد ايه خلتك غريب بوسط ناس هالقد ايماناتهم محدودة يعني. طوبى للغرباء. صح. ولكن هل هذا الغريب يسير وفق الصراط اللي انا وانت متفقين عليه اساسا؟ يعني في حضرة الله بقول لهم ذكرتهم بكتاب يؤمنون به فصلبوني على اخشاب عنعنتي. تقول له الله هيك قال بالقران اللي انا وانت والانجيل يقول لك بس قال فلان عن فلان ويسمونها العنعنه. وبالتم مقايده كتاب الله فيها. نعم. ففي قصيدة ثانية غير في حضرة الله كمان تتكلم عن هذا الموضوع ولكن بجرأة أعلى. نعم. ونعرف نحن القاموس الأول باللغة العربية هو القرآن. طبعا. القاموس الأول أو لسان اللغة العربية. فقد ايه كمان يعني بعرف قد ايه أنت يعني حتى ربما بتعرف بالقرآن أو هالقد بتغصيه بمعانيه، إنه قد ايه هذا الشيء بيعمل لغة عالية بالقصيدة. ما هو أنت تدخلي لمحل عطورات تطلعي من المحل ريحتك عطر. فلما تفوتي لهذا انا بتذكر حاكي لك مره انه انا تعلمت يعني فت على القران لانه بدي اتعلم. انا كتبت الشعر متاخر وما لي علاقه ابدا انا بالفرع الادبي. نعم. فكان بدي مصدر. اختصاصك علمي بالضبط بالحياه وحتى شغلك. تماما. نعم. فبدي شيء انا مصدر، فبعرف انه اعلى كعبا هو القران فرحت عليه. وهون الكارثة الأولى لما لقيت عم يقول شيء باللسان العربي ونحن عم نقول على الله شيء ثاني. قد هذا مؤلم. طبعا. لازم نعرف انه انت عندك دار نشر بيعمل كتب، مش كتب يعني القرآن، بيعمل القرآن باشكال متعدده والوان متعدده. في ميزه مره حكيت لي اياها بتعملوها انتم، شو هي؟ هلا اول شيء هلا هذا الفضل فيه رحمه الله على الوالد الدكتور المهندس صبحي طه، الله يرحمه، هو صاحب براءه اختراع في هذا الموضوع. وعباره عن المصحف الشريف نفسه بنفس الرسم العثماني لكي لا نقع في اخطاء القراءه العاديه. يعني الصلاه ما بيقعد حدا بيقراها الصلوت، الواو لونها رمادي وتحت في مفتاح بكل صفحه. يعني مجرد ما قريت الصفحتين خلص مثل اشاره المرور. نعم. تلاقيها احمر توقف. اذا سهلتوا قراءه القران او التجويد بالضبط. او على الناس اللي بيقروها. فكمان انت يعني جزء من هذا الحديث اللي عم نحكيه انه شغلك لك علاقه بالكتاب ايه بس تعاملي مع الكتاب كنص يختلف تماما عن يعني هو الحقيقه البزنس فاميلي خلينا نسميه اكثر يعني. نعم. ايه اللي حانهي بجمله قايلها حالي اليوم مثل الآ في الرئه والآه اذا بدك في الرئه. فكيف حال عماد اليوم؟ بعدك مثل الآه في الرئه؟ وبعد المقابله احسن شوي؟ هلا حكينا قلنا ان شاء الله يكون دمنا كان خفيف. اكيد دمك اكيد، بس ان شاء الله انا اللي يكون دمي خفيف. تسلم دكتور عماد طه. ما تقلت عليكم. لا بالعكس كنت منورنا وشكرا جزيلا. اكيد ب 15 دقيقه او ما بعرف قد ايه مش حنقدر نضوي على مسيرتك الحلوه، ولكن عسى ولعل نلتقي في لقاء اخر. شكرا وبالتوفيق دوما. شكرا لك وللتيم وللتلفزيون الجديد وللمشاهدين. فاذا مشاهدينا هيك كان شبابيك بريك ونعود مع الموسيقى، خليكم معنا.